بالنسبة للدراري، الماتش تاع الرجاء والكوديم البارح، اما بلا ما حاله ما والو. ديك اللي بقيتو كتشيروا على اللعابه البارح، اللعابه ما داروا والو البارح. اش بغيتي يدير لك ادم النفاش يا صاحبي؟ كتسب فيه وكتشير عليه، اش بغيتي يدير ليها؟ راه بيلاتي جا ضرب فيها رجلو خشالي في الزاوية البعيده، خونا جبدها. البارح ال point fort ديالهم راه هو الجول، صافي الجول في نهارو. راه ضرب poteau، ballon راس ال poteau خاوي، وضربش في الباره ودار bon مزيان، دار ماتش مزيان البارح. اش بغيتي يدير لك؟ والنفاشي مقلع مزيان هاد العام اصاحبي، في الماتشات مزيان كيلعب. علاش غتجي في هاد الماتش؟ حيت قال بيلانشي اصاحبي غادي تبدا تسب فيه وغادي تمرض هذاك جمهور. راس مالها راه هو جمهور اللي غيخرج عليها، والله حتى هو جمهور اللي غيخرج عليها. هاد البيبي وهاد البراش اللي ولاو دابا ما كيفهم في والو في كورة، هو اللي غيخرج على الرجاء. تعلموا شوية ثقافة الهزيمه، ما يمكنش تبقى ديما تربح. بغينا نربحوا في هذا الماتش، بغينا نربحوا، ولكن كورة ما بغاش اصاحبي. راه الجول عندهم البارح جبت 7 الكواري، اش بغيتي يدير ولا لا؟ ما بغاش صافي، راه ما بغاش. اش بنادم ولا عندنا محايمر ديال نتمو في هاد الفرقة هذا اصاحبي كيشجعها. اللعابه داروا اللي عليهم، ما بغاش تدخل، اش غيدير ليها؟ صافي. ونفذت في القائم الثاني ضربة ميقات. البارح الجول عندهم راه ولا سبايدر مان اصاحبي، راه ولا كيجبد شي كواري ديال سبايدر مان. صافي شي فاش كتعكس معاك بحال هكاك غنسى تربح. بغيتهم كورة صافي راه ربحوا. وبالرجوله الفريق عندهم عند الكوديم راه واقفة عاوتاني، باش ما نقلوش من القيمة ديالهم. الفريق عندهم راه واقفة البارح. حتى حنا البارح لعبنا، راه شحال من محاولة حيد الجول اصاحبي، راه شي 7 ولا 11 ثانية حل التسجيل ديال البيوشه حيدهم. يعني ما عندك ما تقول في الدراري، وما عندك ما تقول في changement تاع المدرب. les changements اللي دار راه داروا محاولات كانوا غيماركيو، شوية الزهر ما كانش. راه ما عندنا ما نديرو الدراري، راه ما يمكنش تبقى ديما انت تربح، وما يمكنش الدراري فاش يخسروا تسب فيهم. البارح داروا bon match، كون خسروا وما لعبوش مزيان متفق معاك، انا اول واحد غيسب دين تمم. لعبوا مزيان خسروا، ما عندك ما دير، كره هي هادي. تعلموا شوية ثقافة الهزيمة الدراري، غتخرجوا على هاد الفرق هادي ولا تخرجوا عليها، راه غادا كتقاد بشوية بشوية. لا دابا اللعابه اللي خاصكم تسبوا دين تمم وتغوتوا عليهم ما كتسبوهمش، بحال بوغرين اللي ولا راخي عليا رجليه. نفاتي ما مديماري مزيان هاد العام هذا صاحبي، علاش كتهرسوه؟ هاد البيبي هاد البراش اللي ولاو دابا اللي ناض ولا يحل لك شوا page ولا البيبي ولا كيديبلاسا وما فاهم والو في الكره، راه كيشوف لعاب زقل شي زقله كيبقى يسب فيه. جانبيه، اول تهديد كريم البونا. حنا في هذا الماتش كاملين غنشوف المحاولة اللي درنا، وغادي تشوفوا شحال من المحاولة درنا وشحال من واحد جبد الجول، باش تعرفوا ال défaut راه ماشي من اللاعب اللي عليهم داروا. كانت واحد من اللاعبين الجيدين، هو مدافع ولكن يصعد في الكره الثابتة، يصعد في الكره الثابتة، ما خلاش الكره تنزل من سماها الماء على الطاهر. احسن حاجة في هذا الماتش بعدا هو التعليق، رجع لينا سميتو عبد الحق الشراط. احسن حاجة لما بعدا عبد الحق الشراط ولا دوك المذيعين تاع الرياضية ديال لاروب، لا علاقة. كره في التماس، اظن ان كره في التماس. تصنت هو مقدم برنامج في الراديو، تصنت لعب الحق الشراط وتعلم منه شوية. جنبت العمود الايسر لمرمى الحارس المهدي الحرار. يزوج شز عليه ب5 سنتيمتر في السماء. شوف نزل من سماها الماء على الطاهر. عبد الحق الشراط اش كذب علينا، اش من سماها الماء خونا لاصقه في الارض. جنبت العمود شو خود خونا هاد السيس مارت 5 5، شوف سيزو فين غيتشز. الايسر لمرمى الحارس شحال المهدي. هذا بحال قلت شي mini ciseaux ديال رونالدو اللي ضربوا على اليوفي، ولا ربع ديال ciseaux في الخبز ديال غاريش بيل اللي ضربوا على ليفربول finale تشامبيونز ليغ. الحرار رائع. ضرب ciseaux ركب شو ضربت لي وجهه، جريو معاه بلاش. شو غيضرب ciseaux الركبة ديالو غضرب وجهه. العمود الايسر فاش غيطيح مرمى الحارس المهدي الحرار. هي هنا غيضرب البالون. شو هاد الركبة هادي؟ هاي. رائع. لا ما ضرباشوش. اللقطة وهذا زدت فيه شوية. المشهد من زاوية اخرى ببث المباشرين من الملعب الشرفي بمكناس، قمة الكوطيم والرجاء بالعاصمة الاسماعيلية. كره مكناسيه تمشي من الوسط، صعود اللاعب اسماعيل بن مكناس هما عندنا كيلعبوا كره زوينة الصراحة. طيب سدد انما بعيدة. المهدي الحرار هذا واحدة من الخيارات، تسديده لم تكن مؤطره بشكل صحيح انما اللي خاصكم تدويو عليها بوغرين التمردين اللي ولا كيدير. راه ولا كيسحب راسو هو ال milieu ديال الراجل هو اللي كاين. وا فاضلو هاد اللي ولا يتبعصص، طلع المو يتكلاصا في ال banc touche، دخل لي واحد حار باغي ياكل ال gazon، فهمتي، متحمس باغي يلعب. غتقول لي لا بوغرين لا اسم لا كيلعب منتخب لا، تدخل لي برهوش انا عنده 17 عام 18 عام غيحرك في milieu، دخلو وخليه هو يتشمس في ال banc touche. المباراة تعد بالشيء الكثير، المباراة تعد بالشيء الكثير. نذكر بأنه الكرة للقدام تبع عبر أطراف، ليس هناك تسلل. مرار تسديدة قوية، والحارس يقي زاوية على اللاعب أويوسي. الزاوية الثانية للرجاء، وهذه المرة في انا هنا المدافع اخويا كان تخطي عليه، تخلي شي بالون تمشيش عنده. اليمنى من حيث تواجد الحارس يقي زاوية على شو ها هو واحد وسط من ثلاثة ف l'axe هنا، اللاعب أويوسي. ها هو هنا ثلاثة ف la ligne وحده، ها هو واحد وسط منهم. شو غي جا لي من اللور، شي ما حادي والو. الزاوية الثانية للرجاء، ما مسكاني ما والو، غادي بانت لي كره مشى لها في جهته. وهذه المرة في الجهة اليمنى من حيث تواجد الحارس رضا بوناكا. Work today is broken. Every day, تابع الكروي من بوكرين، صعود النفاتي، نفاتي. بغيتي شو نفاشي ال passe اللي حاط لها صاحبي، نتوما البارح كتسبوا لي فمو، البارح نفاشي دار bon match صاحبي، والله شي الراجل غتخرجوا عليها. اول اختبار، اول صيد. راه شي حشاد السعود هذا واعر والله، شي واعر، راه باقي ما فهموش لي الطريقة تاع اللعب ديالو. غنعاود نقولها لكم، تفرجوا لي في الفيديوهات اللي كان كيلعب فيهم في افريقيا، هو واعر، راه كيموت على الهربات هادو ديال وراء الظهر ديال المدافعين، راه باقي ما لقاش مزيان اللي كيسقي بحال هاد السقيات هادو. راه ملي جا للراجا باقي ما كياخذش بحال هاد les passes هادو، هو راه نقطة القوة ديالو في هاد الضربات هادو، تحط les passes وراء الظهر ديال المدافع بحال هاد اللقطة هادي، شوف كي غيخرج لها. مرمى لولا تدخل الدفاع كان امكان الكره تشكل خطورة على الزاوية. ما كانش بيش هادي والله، كانش بيش خونا ضربها طاكلي عليها. انما تدخل رائع للاعب كريم البونكات الذي من القضيم او من فريق الرجاء. ها الحرارة خويا، ها الحرارة. مقدم من جديد، الحكم يقول ضربة خطأ، بالفعل ضربة خطأ واضحة نفذت. قائم ثاني كان حرا طليقا، ولكن رأسية بدون وجهة، أخطأت الوجهة. العين من سيغادر، من سيدخل مكان لاعب أيمن برقوق. بالتأكيد التغيير الاضطراري غادي يخلي المسريع اللاعبين الرجاويين صعب على الماموريا، خرجوها من المساحة، ولكن موفق وضغط وخطأ لفائدة فريق الجمهور الكناسي يبحث عن ال passe ديال النفاتي اللي كتسب فيه البارح. شوف شو كيمسكاني وعارف صاحبو كاين 11 وكي ما غيشوفش فيه، غيدور عليها برجلو. شوف انت اللي كتسب فيه البارح، شوف الحمار وتفرج. شوف هنا، شو ها هو هذا غيطلق ال passe من هنا، من ال milieu ديال خوتنا هادو غتوصل ليه. شو كي غدور les ballons لهاد العلام. شو كره فين غيدوز هو الزحام. الكناسي يبحث عن فيها ميخي اللي كتسب الباه، كتسب ليه، كتسب في السيد. نتائج ايجابية. راه بيلانشي، راه كلشي كيزقل بيلانشي. نفاش راه ملي جا الراجع راه عمرو زقل شي بيلانشي، قال بيلانشي اش خاشي فيه رجلهم ماركيهم. كره رجويه جميلة جميلة جميلة. لا ما بغيتش، اش غدير ليها؟ راه فاش كتعكس صافي راه كتعكس، ما بغيتش. راه 70,000 محاولة البارح اللي تزقلوا بلا ما يقيسهم الجول، واللي زقل واللي جبدوا من الجول، راه ما عندك ما دير اصاحبي. اولى استدلال هنا الانطلاقة الرجويه جميلة، كره العرضية نتسدى القوية. لعبه زوينة، انا كيبان لك كاين tactique تاع المدرب، كاين المثلثات، كاين les triangles، كاين les un-deux، كاين كلشي. الكره البارح ما بغاتش صافي، ما بقاوش داويين بزاف، بالون ما بغاتكش راه ما بغاتكش، والله ما تخشى. الحارس يقد، انما المرة الثانية تضيع هذه الفرصة. هنا صابر بوغرين يسدد، الحارس رضا بوناغار دفاع سريع. يا بوناغا البارح حتى ولا شي باتمان وسبايدر مان ولا شي مارفل اخويا، نشي ولا في كاع الشخصيات ال super héros. حتى البارح كيجبد شي جبداشه ما يمكنش اصاحبي. الكره الثانية مشات عالية من طرف امين خماس، كره رجويه صعبة للغاية وخرج. ايه شي فين ولا كيطير، شو ال poteau عنده فين ولا فين باغي يطير هو شوي. الحارس بعد خطورة كنا فاشي، ها هو اللي récupéra la balle. شفتي هاد الحمار اللي كتسب فيه البارح، ها هو اللي récupéra la balle. خطا يقول الحكم، وصل المقابله، مشاو في هو récupéra و démarra، هذا باقي شاد في رجلو. contre هو فريق الرجاء، ادم النفاتي. شتي كيرج، شتي الحمار كيرجع عليه وانت كتسب ليه البارح في والديه وكتسب فيه هو. شي كره كيفاش كيلعبها، رانا فاشي مdémarré مزيان هاد العام، supportيو الدري. 1-2، كاين تسلل، كاين تسلل، تسلل واضح يعلن عليه. هاك تفرج تفرج في هذيك اللي كتسب فيه البارح، شوف كيفاش خرج كره. ها هو هنا اللي هو اللي récupéra. باش نديرو العرض البطيء، فين هي la vitesse؟ فين هي ال moins؟ هي دي. صعبة للغايه. شوف شوف، راه ضرب bloc، شد اخونا bloquاها مول الحمار ديال الكوديم. ها هو النفاشي غير récupérيها، ها هو جابها، خلي عليه بفخدو وجاب بالون. ليس الخطا. هو جابو مشى déplaça، راه هو غادي من جهة ديال التشوف. يقول الحكم وصل المقابله. وتا شي screen ليا هنايا. مشاو في les contres هو فريق الرجاء. هاك شو، ها هو مشات ليه. شو شو الضربة من الوسط، شو كيفاش كيقرا لك ال terrain وكيفاش مسcanné بنادم، سهل ممتنع. ادم milieu شاد صط. النفاتي عملت 1-2. خونا كنرجع هذا، كنرجع ليه talon، يرجع عليه هو الاخر. هاد الثلاثة يخليو يمشيو مدفقين مع هذا déjà في l'hors-jeu. هاد الثلاثة كانوا يمشيو مدفقين معاه. هاد شكون هذا؟ بوغرين كان يرجع، لا ماشي بوغرين هذا كون رجع ال talon نفاتي. كاين وصل. هنا في هاد لا. المقابله، مشاو في les contres هو فريق الرجاء، ادم النفاتي عملت 1. هنا في هاد ال triangle، هاد الثلاثة هادو كانوا شابعين، كانوا شابعين. شكون هذا؟ اللي طراو اللي جابو جديد كان يخليه يهر. هادو مشاو مع هاد الدفقو، غيرجع talon النفاشي وهادو غيتهرسو كاملين، غتولي نتوما 4-2. 2، كاين تسلل، كاين تسلل الواضح ان في اخر مطاف هي الرياضه، هي لغة ارقام والحفاوه الكبيره. ديفيس مدرب الرجاء واقف يتابع المقابلة باهتمام كبير. كره للقدام، ربما يسد ولا لا، بعيده، تسديده قوية للاعب عبد اللطيف بن قصو الذي كانت له تجربه بنادي سموحه المصري. النفاشي فين؟ شو فين كان راجع الدفاع. شوف شو، هاو هو فين حطو على سوري، شوف فين راجع. والحفاوه الكبيرة ديفيس. ها هو هنا، شوف فين راجع كي défendre وانت كتسب فيه البارح. مدرب الرجاء. شي جمهور ولاو محسوبين علينا، ومن الحمرن باش يمشي attaquer هذاك اللي ما كيدير والو في الماتش، كي attaquer هذاك اللي كان واعر ومالو، غا حيت زقل بيلانشي غينسى داكشي كامل اللي دار زوين غينساه. واقف يتابع المقابلة باهتمام كبير. راجع، شوف فين راجع، صافي راه ولا l'axe هذا. كره للقدام، ربما يسد، هي كانت له كتذكرني كثير بجمال الدريدب، واحد من كانت تتعدى مع الفريق. اوه. هاد الثنائية ديال بالمقدم وبانون، شخربيقه اخويا بانون، انت زوين في كتخرج بالكره، مدافع واعر رزين، ما كdégageيش، كتشد بالون كتbloquيها، كتهز عينيك كتطلق passe. ولكن اخويا نتوما بالمقدم راه ثنائية فاشلة وباقي خاصك تسوفل يا اخو. لما خفيفي وبالمقدم فاهمين ولا دخل لي المشخشخ. خرج حارس ممتاز، حارس مهدي حرار. هذا هنا كان متسلل، كان تسلل، يمكن نقول كان تسلل بضع سنتيمتر بالفعل، ما قاسوش، ما كانش اصطدام ما بين المهاجم. Avec Life Career, vous يونس الساخي والقادم حتى مهاريا عنده امكانيات مهمه. كره رجاويه، صابر بوغرين عملت 1-2، مشى عبر اطراف وسي ماتياس النيجيري. هنا هذا الاسلوب الرجاوي المحض. بغيت والله شي الدراري البارح داروا bon match، الكره ما بغاتش، لعبوا les une-deux زوينين، les triangles زوينين، تيكي تاكا، ضريبة ضريبه، من اللور كيطلعوا ال carré 18 ديال الخصم. اش بغيتو اصاحبي؟ راه بشوية بشوية كتجكات الفرقه. ماشي في هذا الماتش هذا اللي لعبوا في ديال الكوديم، قسما بالله شي لعبنا احسن من الماتش اللي دخلنا فيه الزمامره في دونور. الماتش اللي فات انا كندوي على اللعب، كندويش على الرباح. اللعب اللي لعبنا في هذا الماتش احسن من الماتش اللي فات. كورة هنا ما بغيتش، صافي ما عندك ما دير. التمريره الرائعة ديال اللاعب شراره، لاعب محوري حليمي، كره رجاويه. راه هاد السعود هذا، هاد l'avant-centre، والله شو واعر، كيشم شي كواري واعر واعر يا اخي. شي يزيد يولف الراجا ويولفوا على الهيد ديالو، هذا غيحكم هاد السعود، عقلوا عليه. تغطيه رائعه، مهارين في النادي المكناسي. ماشي لا لا لا، شي باش تعرفوا ذكي. شوف كيفاش قرا l'action، اخونا طاح، عرف هذيك الجهة اللي غيمشي معاها راه ما مسلكاش، ضرب عليه دوره صح. جري معاه هنا، جري معاه بلاشي باش انا عندي الاساليب ديال التحليل، عندي اليوتيوب، فهمتي؟ باقي ما عنديش ال matériel ديال الحجوي. التمريره الرائعة ديال شراره الرشاويه. جري معايا، جري معايا هنا. شوف كره مشات عليه دغيا، قرا l'action، بالي خونا داخل عليه، دخل بالنص ديالو، راه ما غيشدوش خونا، صافي دخل. شوف كي غيدير ليه، ضرب عليه دور، انت باقي غير في نص terrain. درك الدانون حكموا على حبك اعدام. تغطيه رائعه، مهارين في النادي المكناسي. المقابلة متوقفه هنا، واحدة كذلك هنا، اقفال الممر على اولوسي النيجيري، واحدة في المقابله. كره المكناسيه، القائد الثاني وراء ظهر اللاعبين. خونا هذا بعدي بعدي ومنع عليك اخويا هذا. شوف فين كان وفين كنتي انت. نيجيري، واحدة في شوف جري معاه، جري معاه. المقابلة كره. هنا شوف فين غيضرب بالون، شوف باقي قبل منكم اصاحبي، اذا نتوما وراه. كرة المكناسية، القائد الثاني وراء ظهر اللاعبين، صعود لمن؟ هناك محاولة نصل من الرقبة. كيجبد عليكم نتوما ثلاثة خمسة في carré dix-huit اصاحبي. بل خاصو يضيع. قلت لكم هاد الثنائية ديال بانون والمقدم ثنائية فاشله. بانون انت زوين، عطيتي الرجاء بزاف، الله يرحم والدين. انت ديال deuxième mi-temps شي لعيبة اصابه دقيقة 70 75، خفيفي دير بو دير départ زوين، خص وكاين خفيفي اصابه، دخل ليا مشخشخ اخويا. جاي في ال couloir، المهم هنا تخلص من شو صاحبي فين حط les passes صاحبي، شوف فين حط les passes. وتا واخا تكون جنة صاحبي راه ما تكونتروليش هنا وتروض وتضرب فرابي. شوف واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة، وهنا واحد، وفين هو؟ خارج ال carré dix-huit، باقي يلا غيدخل، وحنا عندنا ثلاثة في carré dix-huit، جوج برا. الرقبة. هنا هنا. كرة أرضية هنا، بالخصوص تخلص من الرقابة وسط خمسة لاعبين، مرمى فارغة ولكن حتى العودة الحارس المهدي حرار خلى بالفعل عودة. هذا هو الاستهتار اصاحبي، هذا هو الاستهتار. الحرار خلات اللاعب يفكر انه يضرب فوق الكره فوقيه. هنا غادي ينهض من جديد، هنا غادي ينهض من جديد حارس. هنا بالخصوص غادي contrôler كورتو لان امامه جدار اخضر، هنا غيزيد القوة انما بانون يلا راجع، ما كانش. شكون اللي مديفوندي؟ شكون اللي مديفوندي؟ النفاشي هو اللي زاحم، واش ضرب بالون ضرب الفوق. شوف شو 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 بانون. هنا بالخصوص بانون البارحة ما ماتش ما والو درش اخويا. مرمى فارغ، المهم هنا تخلص. شو هذا النفاشي، هذا هاو هذا النفاشي هو اللي عمر عليه. ها بانون شوف فيك، شوف باقي جاي. الرقابه، عطى كره ارضية هنا، بالخصوص تخلص من الرقابة وسط خمسة لاعبين، مرمى فارغة ولكن حتى العودة الحارس المهدي حرار خلى بالفعل عوده الحرار خلات اللاعبين. هنا الاخضر ضرب ويوصي كناز، كره للرجاء تتعبر، رجع له الحارس من جديد من الاهلي سواء في الدار البيضاء او هنا في انت زوين في هادشي بانون، حنا يلا دوينا عليه كيفاش كتخرج كره زوينه، ال passe اللي حط. انما رجع له الحارس من جديد من الاهلي سواء هنا ها هو بانون، شو ال passe اللي غيحط، غيهرس به ال milieu كامل. انت زوين في هاد اللعيبة وكاينه في دي في ال défense اخويا ولا شي خاري. في الدار البيضاء او هنا في مكناس، كره للرجاء تتعبر الوسط، توصل عند اويوسي اويوسي. لا هنا طمع شي فيها، طمع شي فيها، عندك جوج حداك خاوين. غريبة كبار من روح النادي المكناسي، نذكر. هنا هنا هنا. بطبيعة الحال. هنا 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 هنا، او واحد هنا واحد هنا، اما هذا اما طالون. ولكن انت تسعود، فهمتي؟ انت تسعود تبقى عندك ديك الغريزة ديال تماركي شوية الانانيه، فهمتي؟ نقدروا نتقبلوها منك، وكاين خاص الانانية ديرها في الوقت المناسب. هذا ما كيبقاش انانيه، هذا كيولي تسرع. هي مزيانه تكون سريع ولكن ما يكونش فيك التسرع اخويا العزوه. الحارس بيبي. بيبي. ابو ناقة واسي عبد الحق الشراط. سبعينيات القرن الماضي، ستينيات، الستينيات، بداية سبعينيات القرن الماضي. غيجي موراه واحد الحارس كبير عبد اللطيف بن حليمة، كما انه مر من فيما مضى الحارس الثانيه. ستكون مغايرة تماما هذه الجوله. كره للرجاء. اه ما اش غيدير اللاعب؟ عنده ما يدير لها ساهل. اللي عنده في رجلو راه حاطها فيها. شوف الضربة كيفاش ضربها، راه ضربه مقوده اصاحبي. عرفتي كره فاش ضربه في الجول، حيت طاكا الجول جيت عنده، عرفتي كيفاش ضربها بالرجل بحال هكا، باش عرفونا خونا كويري، شفنا فاش كويري عنده في رجلو. ابدأ بخطوة جديدة من هنا الاعاده، هنا التسديده القوية من الحارس يقيد. بحال ضربه. هنا التسديده نسمعها الماء، اما العارضة تصد، العارضة تصد. هنا التدخل القوي ديال اويوس. الحكم يؤشر، انطلق ادم، ادم ينطلق، ادم. ما شوف الدراري ما عندهم ما يديروا لها الكره. البارح بغات الكوديم وبغات الجول، بغيتو غيتفرعن في هذا الماتش، صافي غيتفرعن. ماشي حنا كنا ناقصين، حنا كنا واعرين، ما بغاتناش بالون. هادي خاصكم تولي تفهموا هاد اللعيبات. انت تقدر تكون متحكم كدا، هادي كدير محاولات كتوصل، ما غتبغيش الكره ما غتدخلش، واخا يكونوا عندك اللعابه qualité كيف ما بغاو يكونوا، والله ما بغات تدخل دخلات اخوي راسك. راعي الحارس رضا بوناكا اهتز كل من عنده. شوف هنا ال réflexe، شوف هنا رد فعل رائع رائع، تسديده قوية جدا امام الحارس. اون طوندا مزيان جبدها صافي. متابعه في متابعتين، الكره الاولى والثانيه. شي الحارس فاش كيطلع عليه الجوك كيطاكي شي ربعه كواري قبل صافي، قوتيها قوتيها، كيولي بحال شي رشيله، بحال شي بوصيحه في ديك الشبكة يبقى يتلاع لك. اسماعيل بن خطيب حول المرور، هذا اسامة الضاوي من رود deuxième poteau، خرج له لاعب بولكسوت. بولكسوت كان يستشعر اللاعب اين سيمرر اللاعب المكناسي. هنا الثقة بالفعل من الزاوية لان الحارس منه ادم نافت يتوصل صعود مثلث رجاوي. اوه رفيعة رفيعة يمروا. عندك تسعود اصاحبي، هذا خاص تحطها ليه الفوق. نتائج ايجابية يمروا. واه ليش صعود مثلث رجاوي. اوه رفيعة رفيعة يمروا. انا عندك تسعود اصاحبي، تحط لي centrage اصاحبي من الفوق، راك شاريه من الادغال الافريقية اصاحبي، حط لي كره الفوق خليه يخشي فيها راسو، شوف فين حاطه ليه. النتائج وحط ليه في الارض وما حط ليه شي القدام. ايجابيه، كره للرجاء، انطلاقة سريعة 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 جميلة، مشات ولا لا التمثيل. وحسب ما شحال من محاولة كيوصلوا بها ال poteau، ضريبة ضريبة ونقيه، في الاخر كيشطاك الجول. اش غدير ليه؟ ما عندك ما دير ليه، كره بغاتو البارح سنا غيبقى يجبد في دين شموم وحده من مورا وحده. الرائد النيجيري اويوسي ماتياس واقف في المكان صحيح. قلت جماهير الكلاسي راضي على هذا الحارس، انسجم لسنوات. الطيارة ديال الحرارة ما شفناهاش اصاحبي، راه لحد الان مطاكي شي 11 frappe اصاحبي بوحدو. l'amorti جميله، كره عبر الاطراف، نزل مشى عبر يمكن من هذا شراره، شراره غيسدر قوي عنده رجل اليسرى. هادي شراره كانك ما تبروسيهاش، هادي خشي فيها رجلك، هادي ضربه ضربه بالنون، هادي ضرب ما ضربه بالنون. تاخر ديال العربي الناجي، contre-attaque للرجاء، مشى عبر الاطراف، صعود لاعب شراره يمروا في القائم الثاني لم تغادر بعد الحق احترم كورتو، كره بينيه تصل الخط الوسط، الحليمي، حليمي خرج الحارس، خرج الحارس خطا يقول الحكم. اوه فتحه جميلة عبر الاطراف، هل يراوغ، هل ينسل، هل يقتحم، هل يسدد، مرور خرج الحارس، خرج مشات عند شريبي، شريبي جميلة contrôle، ولا لا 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 يمر، ولكن بوناكات يتدخل دائما، ضغط رهيب للرجاء بعد الاثناء. العربي. هذا اول بابا كي طاكا الحرارة في deuxième mi-temps باش تعرف كره البارح كانوا مدومينين الماتش، الراجا كره ما بغيتش. صد رائع للحارس مهدي حرار. خطورة مكناسيه، ارسال، تدخل، contre فريق الرجاء. مباراة صعبة للفريقين، صعبة للفريقين. مشات القائم الثاني، خرج له، لا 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 لا، زاد الخطوره. هناك لا لا حلول تسرع هنا، التسديده القوية ديال العربي الناجي، 30 متر، انما حارس يقظ، حارس يقظ، حارس رائع. اصطدمت بالرجل بيسار حليمي بالفعل. مهدي الحرارة راجع مزيان من مورا Coupe d'Afrique، والله راجع مزيان، يكمل بهذا ال niveau هذا. كنا خايفين اصاحبي باش لينا الزنيشي، كنا كنقول واقيلا ما غنلقاوش شي كوب سبيدر مان واعر. ساعة الحرار ناضي، والله شي واعر الدري هذا تبارك الله، مازال غيوريه هربان. بالفعل غيرت الوجهه. هنا يقظة حارس، حارس دولي. مقابله بالقصوص. باش دير ال flipper، فهمتي؟ باش تلعب بونتيرا كضربك تبقى تفرفر لفوق، كتخشى في ثقبه. انا بحال هكاك البيش، حسبوا شحال من محاولة درنا عليهم بتيكي تاكا بالعقل، ضريبة ضريبة من عند المهدي الحرار للقدام. الكره بغاتو ما هي flipper، باق باق باق، شو ضربها هي دخلت ضربات لصقت. عرفتي الرياشه اللي كتلعبها في داك سميتو كاع داك اللي كيكون في البيار، طق طق طق، بحال هكا الرياشه ضربوا لك في البيش هذا. الرجاء تقدم لي سهل الماموري على زملاء. هناك راكاو كيصاحبوا راسهم الوداد وحنا الرجاء. شوف معايا البيش كي داير، شوف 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 اللي كاعي. 30 ثانية هنا، لا انتخاب. هذا مش ما ماركاش هو هذا، بغى يديكاجيها، شكون ضرب هذا؟ المقدم بغى يديكاجيها، ضرب في هذا دخلت. في كرة القدم، لا ثقة في كرة القدم. الكوديم تشعل فتيل المباراة. هنا غنشاهدوا الزاوية، الفنان. بيش سميتو عايشه، امي عايشه، تدخلات. بن قصو هنا الثقة، شوف بولبونة كانت على رأسية تصدها مشات. حيدها لك بالحرار، اش بغيتي؟ المتابعة ديال الحرار، المدي حرار، صدت. بالمقدم ديكاجا، ضربه في الشريب يدخل. الكرة. قتلوا، ضربوا، قتلوا. بطبيعة الحال العارضة، العمود، كتجي عند البديل اللي دخل منذ حين، اللاعب البديل أسامة مسهلي. وما داروا حتى جهد، ماركاو بيش، حنا ماركيناه ليهم. اللي سهل دقائق يتمكن من عمر المقابلة. محمد سيدو، قوية من لاعب أمين خماس، ضغط عالي فريق الرجاء، حقق الوصيل، سديدة آدم نفتي. ليست هناك. فيها والو، ما فيها والو هادي. لمسة يد يقول الحكم، مقابل فقط للعملود، ينادي بذلك. سمة كبيرة للظهير الأيسر. اصلا هو داير ما شافش كورة وكوره ومن موراه هي ضربت في يدو، هو حتى الاتجاه ديال الكورة ما عرفش فين كاينه، par hasard ضربت ليه في يدو. شمس الدين قنديل اللي مقدم مباراة كبيرة هو باقي اللاعبين في هذه المباراة. هذه تسديدة من زاوية أخرى بباطن القدم. الكوديم الآن رجعت للكتلة المترصة، صعبة صعبة صعبة، تزيدو صراحة. عجبوني الهربات ديال ماتياس، ماتش ماتيوس هذا واعر واعر، عنده هربات واعرين. هذا النيجيري. النيجيري غير ماركي غير شي جبيوته متابعين وثلاثة غيتفرقع، والله شي غيتفرقع. قليل من الوقت يمكن يكون عنده le flair، عنده حاسه شم ديال قناص. زاوية صعبه، محاصر بالبوناكات، ضرب كره في القائم الثاني. هو خاص قال ولكن راه ذكي، راه ما حطاش ليه في premier poteau، راه حطها ليه في deuxième poteau بعيده، قمر عليها، دخلت ما دخلتش غتخرج. هناك امين خماس يتخلص من الرقابه، يمروا راسية. هاو هذا راه بيش، هذا شو هذا بيش، جبدو هذا بيش صاحبي، اش غيدير ليه؟ صاحبي البارح هذا راه تفرقع، عنده ديك المكانة ديال بنتين ولا كيحول في الشخصيات. بوفون خرج، كاسياس خرج، قال الجوال فان دير سار تاع مانشستر شحال هادي خرج، قال الجوال المقودين اللي حبسوا شحال هادي تجمعوا فيه البارح. جماهير الرجاء، كره للرجاء. هادي ال frappe ديال الضحاك واقيلا بكوشيه. بس على ضربه خطا، محاولة المرور، اقبلكم ولا لا؟ يلا زيد هادي صعبة شي، دار بومبات ضربات وجبدها. صافي رفعت ال paquet، قال لك والله لا ربحتو، يعني والله لا ربحتو، بقى تيري وبقى تريني مع راسك، والله لا ربحتي. أوه. تمشي معايا السي بلهيش، شحال من بيت حيدو هاد خونا هذا، وانت كتنوض بحال الحمار كتسب ليه في النفاج وكتسب في اللعابه. بالعكس البارح خسرنا ولعبنا ماتش زوين، لعبنا كره، كتبان لك الفرقة لعبه كره، ماشي بحال الماتشات اللي فاتوا كتبان لك العشوائية. في هذا الماتش بانت لك الضربة ضربه، واخا خسرنا كتبان لك كره، خاصك تفرح. انما هناك حارس لا يبتسم اسمه رضا. هاكا هي غتبون به هنا. هناك يا وقف يصد كره صعبة عليه وجبدها. الذي لا يصد. او لا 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 لا. البارح كي غديري شي لعبه على عينو مدرقه وغيجبد لك بالون، اخوي راسك راه ولا لا ماركيتي صافي، عطاشو بغاشو شي بغاشو صافي بغاشو. لا، حارس رائع، حارس رائع. والجميل في الدوري المغربي الاحترافي عندنا حراس كثر، صبحات كاريزما لنا وصبحوا التخصص تاع حراس مرمى عندهم مدربين خاصين. حارس رائع. شوف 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 على الصد، صد الذي لا يصد، صد الذي لا يصد. بعد هذه التسديده ديال ايوب ديال رقعه الملعب العالي جدا. هذه حقيقه، هذه متعه، الفعل الرائع والخرافي. فيش تضرب عليه الوسط اخويا. ماشي العملود اللي هناك زاوية للرجاء. اوه خرج حارس. ايه غنسى ولا تعرف السمو يجبد لك بجوج صباع بالك اخوي راسك. انتقاد رائع للحارس رضا بوناكا.